السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في القناة وصفات ام سلطان. بكم معايا اليوم غادي نوجدوا الكرشه. نجيبوا الكرشه نغسلوها نصوبوها، نجيبوا المصران ديال الكرشه ونغسلوهم ونقلبوهم، نغسلوهم بالملحه والخل وشوية الحامض، نغسلوها مزيانه. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. ونجيبوا البوف نقطعوه ونسلقوه في الماء ونصفيوه، نديرو ان شاء الله غادي نوجدو ونطيبوه. بسم الله على بركة الله. غادي نجيبو الكرشه مقطعه بحال هكا، مغسوله ومصوبه بحال هكا، تكون نقية. كنديرو لها شوية د الماء سخون، ونجيبو البوف نقطعوه نغليوه في الماء. نجيبو الكرشه والمصران غيكونوا مغسولين ومصوبين، وكنعقدوهم بحال هذيك الطريقة كيجيو زوينين. 놓칠까봐. ونجيبو البصله ونقطعو البصله مشلضه على هاد الطريقة، مطيشه كنحكوها وشوية د الحامض، الملحة والزيت العود والزيت المائدة، العطريه، سكينجبير، التحميره والخرقوم والابزار وشوية د الكمون، ونبداو نطيبوها. درنا الزيت ونديرو الكرشه ديالنا. ما تنساوش لايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ومع الاهل ديالكم. ان شاء الله غادي نوجدو، ان شاء الله غنكملو. نديرو البصله على الكرشه وتشحر مع الكرشه مزيان، ونديرو الثومه، جوج ديال الريوس ديال الثومه بحال هذا الشكل. نديرو مطيشه ونديرو الحامض يتقلى مع الكرشه ديالنا. صافي نخليو هذا الشيء يتقلى مزيان، ونديرو مطيشه د الحك المعلقة والقزبر والمعكنوس جوج معالق، يكون مقطع صغير مزيان. ديروا العطريه اللي سبقنا وريناهم، خليو شوية العطريه تقلى مزيان مع الكرشه، وكنطيبو نبلعو عليها الكوكوط ديالنا. وها هي تقلات اللي كتكون كتقلى اخوتي، ونديرو عليها شوية الزيتون وكتقلى معاها وشوية للتزيين. يسمحونا اخوتي العيالات اللي كيتوحموا، يسمحونا. ايوا بالصحة والراحة، العقبال الفيديو جديد ان شاء الله. بدا انتم في رعاية الله، مع السلامة. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야.